السلام عليكم وأسعد الله تعالى أيامكم. ما زلنا أيها المتابعون الأكارم نتعقب النكراني الصغير أمين صبري وهو يفسر الآية القرآنية الكريمة: الله نور السماوات والأرض. اللهم أعنا على نشر الحقيقة وتجلية الحق يا كريم يا عظيم. اللهم نور عقولنا وقلوبنا ووفقنا وسدد خطانا. الإشكال الأول في هذه الحلقة أن المطر عند أمين صبري ينزل مباشرة من بحر السماء، وليس للغيوم أو السحاب أو المزن أو الغمام أي عمل أو أي دور، على الرغم من أن القرآن الكريم فصل في ذلك وأوضح. طيب، أليس القرآن الكريم يقول: وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم؟ وحسب أمين صبري فقد نزل الماء من بحر السماء، ولكن أنزل من السماء من باب ذكر العام المجمل، وهو السماء، وهي موطن الغيوم، وهي مسارها، وهي وجهتها مدفوعة بالرياح، والدليل على ذلك من القرآن الكريم. فإذا أراد التخصيص ذكر السحاب وذكر المزن وذكر أنواع الغيوم، وسنأخذ الدليل مباشرة. بسم الله الرحمن الرحيم: حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء. والآية القرآنية الكريمة واضحة ونعيدها فدققوا معي من فضلكم: وهو الذي يرسل الرياح بشرى بين يدي رحمته، حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. فمن أين نزل الماء في الآية الكريمة؟ نزل من السحاب الثقال، واضحة جدا. الآية الثانية: بسم الله الرحمن الرحيم: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. صدق الله العظيم. ما أجمل هذه الآية. هذه السحب الركامية وهذه معجزة، فالبرد لا ينزل من السماء إلا إذا كانت الغيوم على شكل جبال. ليه؟ لأنه حرارة القمة بتكون مختلفة عن حرارة قاعدة الغيم، وطبعا إلى شرح علمي متميز جدا، ولكن ليس هذا وقته. هو متاح، هو موجود على الشابكة. الذي يهمنا هنا أن الودق الذي هو المطر يخرج من خلاله. من خلال من؟ من خلال السحاب. إذن السحاب هو الذي ينزل المطر. وعندما قال وينزل من السماء من جبال فيها من برد، فالسماء هنا وضعت بوصفها الحامل للغيمة، أو الغيمة موجودة في صدر السماء، واضحة أيضا. وأيضا يقول البيان الإلهي: بسم الله الرحمن الرحيم: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسافا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. صدق الله العظيم. وأيضا يقول البيان الإلهي: والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. صدق الله العظيم. ويقول الله سبحانه وتعالى: وأرسلنا رياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه.
الفاء فاء السببية، فأنزلنا من السماء ماء بسبب تلقيح الرياح للسحب الذي يسبق نزول المطر. فالريح العقيم لا تسبب مطرا، ولكن كي تسبب مطرا يجب أن تكون محملة ببخار الماء، فتكون السحاب محملة ببخار الماء، فتقوم الرياح بتلقيح السحاب بجسيمات دقيقة تسمى نويات التكاثف. نويات التكاثف هي اللواقح، ونحن بنعرف أنه بيتدافع السحاب كهربائياً، ففي عنا سحب ذات كهربائية موجبة وسحب ذات كهربائية سالبة، فبيصير في عنا تجاذب، وبالتالي في عنا تلقيح، بيصير في عنا مطر. هذه العملية رصدتها أجهزة العلم الحديث وأصبحت متاحة وأصبحت شروحها موجودة، وهي إعجاز علمي يحسب لصالح القرآن بكل معنى الكلمة، حتى أنه في القرآن الكريم في عنا 3 أنواع من الغيوم. هذه الغيوم منتجة للمطر فقط فقط فقط، وقد ذكرها القرآن منذ مئات السنين. هذا إعجاز عجيب والله. إذن السماء في لغة العرب كل ما علاك فقط سماك. وأين تسير الغيوم والسحب؟ تسير في السماء. ومن أين تنزل الأمطار؟ من الغيوم. وأين تسير الغيوم؟ تسير في السماء. إذن من أين ينزل المطر؟ ينزل من السماء. علاقة متعدية صحيحة رياضياتية ممتازة. إذن الأمطار يا أمين صبري لا تنزل من بحار السماء، ما في بالسماء بحار. طيب خلونا طالما قلنا ما في بشكل قطعي في السماء بحار، طبعا بعدين نحن بدنا نشرح وكان عرشه على الماء، رب العالمين العظيم العظيم العظيم، سنشرح ذلك فيما بعد. ولكن الآن يجب علينا أن نعلم كيف أورد القرآن الكريم صفة ماهية السماء. تعالوا نشوف، هل قال القرآن الكريم بأنه السماء هي عبارة عن بحر؟ ولو أورد هيك لمحة بأنه في السماء بحر، ولا بالعكس قال عكس ذلك تماماً؟ يقول الله سبحانه وتعالى: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. صدق الله العظيم. إذن السماء مبنية. هل هذا يعني أن في السماء بحار؟ السماء مبنية. وجعلنا السماء سقفا محفوظا في الأنبياء 32. السماء سقف محفوظ. في عائل بيقول بأنه السقف المحفوظ هو نفسه البحر المسجور. لا، بيقول لك البحر المسجور هو البحر المخفي المعتم المظلم، مع أنه يا بني آدم كلمة سجرة في اللغة العربية أي أشعل بالنار، أي التهب بالجمر، ومنها السيجارة أو السيجارة أو المسجورة أي الملتهبة بالنار. يا بني آدم تخترع أيضا في اللغة العربية، وهذا عادي مو غريب عليك أبدا أبدا. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء، ثم استوى إلى السماء وهي دخان. أريد أن أعلم أين البحر في الموضوع؟ لا يوجد بحر. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها في بناء يا بني آدم، في بناء، في مواد صلبة، في حبك، وهذا موجود بشكل صريح في القرآن الكريم في الذاريات 7: والسماء ذات الحبك. فهل الحبك هي الأنهار والبحار أو الماء؟ لا يمكن أن تخلط بين كلمات اللغة العربية، وهذه بحد ذاتها كارثة بدون ما يكون معها شيء تاني. والله تعالى لم يقل ولقد جعلنا في السماء بحارا، بل قال بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. صدق الله العظيم. ثم العجيب والعجيب والأعجب، قال إن الشمس والقمر والنجوم كما قال النكراني الصغير أمين صبري تقع فوق بحر السماء. فهل هذا صحيح؟ يعني نحن منشوف الشمس والقمر والنجوم من خلال بحر السماء؟ معقول هذا الكلام؟ طيب أنا رح أجيب لك من القرآن الكريم عكس كلامك تماما.
هي مو موجودة لا الشمس ولا القمر ولا النجوم فوق بحر السماء. خلينا نشوف آية من القرآن الكريم واضحة وتكذب ما تقوله. أنت تقول أمين صبري، أنت تقول بأن القمر والشمس فوق البحر الذي في السماء، وأنه بحر السماء فوق الغلاف الجوي فوق. تعال لترى أن القرآن الكريم لا يصادق على قولك في سورة نوح: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. صدق الله العظيم. فيهن جعل القمر فيهن، مو من فوقهن. وهذا شيء بديهي عم نشوفه بعيوننا. ألم ترى، نحن عم نشوف نور القمر بشكل صافي وبديع، وهذا الشيء ما بنقدر نشوفه إلا إذا كان في حواليه طبقات من الهواء لحتى يصير في عملية انتثار للضوء وبقدر شوفه بهالجمال. وكمان هيك الشمس. أما لو كان الشمس والقمر مثل حضرتك ما عم تقول موجودين فوق بحر السماء، ما بقدر شوف نورهم بهذا التألق وبهذا الصفاء وبهذا الجمال والإشعاع الرائع الصافي. ما بقدر، لأنه أنا عم شوفه من خلال أمواج مائية، من خلال بحر. يعني يا أمين صبري، أنا أحيانا لما بحاول رد عليك بقول يا ربي دخيلك بدي أوصل لهالمرحلة من السفه إني أقنع الناس بالأشياء البديهية. يعني الناس هون بقصد أتباع أمين صبري، بالأشياء البديهية. بعدين بقول والله مساكين هدول الجماعة بجوز ما بيقدروا يربطوا الحقائق ببعضها، بجوز ما مرقت عليهم هالآيات الكريمة. لازم على القليل نحط بين إيديهم مادة أولية يقدروا من خلالها ينطلقوا ويبحثوا بأنفسهم. ثم انظروا من فضلكم، سأعلمكم الطريقة التي يتبعها هذا النكران الصغير في التدليس. يقول بأن البحر الذي في السماء مملوء بالكائنات، وبأنه إذا في حوت ضخم منه وقع على الأرض بيفلقها نصين. طيب عطينا الدليل. قال وما بث فيهما من دابة. طيب رب العالمين بث دوابا في السماوات، في مخلوقات ما بنعرفها، وفي أجرام وكواكب ومجرات ما بنعرف شيء عنها، ورب العالمين قد يكون خلق مخلوقات غيرنا، من يدري. الله سبحانه وتعالى واسع واسع واسع. ولكن هل اشترط القرآن الكريم أنه هالدواب هدول قاعدين ببحر السماء؟ أعطيني شرط من القرآن الكريم أنه اشترط أنه هالدواب موجودين ببحر السماء. الجهة منفكة يا بني آدم. أنت تدلس على الناس بكل بساطة. يعني إذا واحد في براسه ذرة عقل بيعرف أنه أنت عم تدلس عليه. طيب أمين صبري منين عم يجيب هالمعلومات؟ منين عم يجيب إنه السماء فيها بحر؟ عم ياخدها من الكتب التي تحكي عن الخرافة والأساطير، وهي كتب محسوبة على الإسلام، مثل كتاب عرائس المجالس للثعلبي النيسابوري. نبه عن هذا الكتاب الكثير من العلماء، وقالوا عنه أنه كحاطب ليل يأخذ من كل شيء، وهذا ليس قدحا في تدينه وورعه رحمه الله تعالى، ولكنه ليس من أهل الحديث وليس له خبرة في علم الحديث أبدا، بل كثير من رواياته تقوم على الخرافات والأساطير، ومنها بحر السماء. عموما بحر السماء موجود بأساطير الشعوب القديمة، وأنه في بالسماء بحر وبقلبه أسماك وبقلبه مخلوقات عجيبة. والآن إلى السؤال الذي سأله لي أحد أتباع النكراني الصغير أمين صبري، فقال لي كيف تنكرين بحر السماء؟ ألم يقل الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وكان عرشه على الماء؟ تعالوا من فضلكم أيها الأكارم لنرى الجواب. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة هود: بسم الله الرحمن الرحيم: وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. لاحظتم أيها الأكارم الآية الكريمة؟ عرش الرحمن كان على الماء قبل خلق السماوات والأرض، وفوق السماوات بل فوق الأكوان كلها. إذن قبل خلق السماوات والأرض، فهذا ماء آخر تماما غير الماء الذي تراه الآن.
ماء العرش أو الماء الذي عليه العرش هو من الغيب، هو من الغيب، الذين يؤمنون بالغيب هو من الغيب. والنبي محمد عليه الصلاة والسلام قال في حديث صحيح: إن الله سبحانه وتعالى كتب مقادير السماوات والأرض قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة، وكان عرشه على الماء. صدق النبي عليه الصلاة والسلام. فهذا ماء فوق الأكوان، يعني ماء غير متصور، ماء غيبي فوق الأكوان، فوق الأرض، فوق السماوات. هذه الآية الكريمة تتحدث عن شيء يقع خارج الأكوان، لأن هذا الكون بكل سماواته ونجومه وكواكبه، المليارات من النجوم والمجرات ما بتساوي إلا ذرة أو أقل أمام عرش الرحمن العظيم العظيم العظيم، وكان عرشه على الماء. هذه آية غيبية خارج الكون وخارج العقول. وليس لك يا أمين صبري أن ترفع رأسك كما تقول لترى زرقة السماء، لترى زرقة الماء من خلال السماء. هذا كلام لا يقول به إلا طفل صغير حكت له أمه حكاية قبل النوم عن بحر في السماء. الله عظيم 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 عظيم، ليس كمثله شيء، لا يقارن الله بأكوانه، أعوذ بالله. وعرشه وهو أول المخلوقات عظيم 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 جدا جدا جدا، والعرش على الماء والماء من الغيب. يعني أنت بتظن أنه ماء عرش الرحمن هو نفسه ماء البحر المتعرض للتغيرات، أو هو نفسه ماء النهر الذي يصبح آسن أو يصبح مجرسم؟ هل هذا كلام معقول؟ أو أنك كما تقول الماء الذي في السماء عم تقول بقلب منه مخلوقات، بقلبه حيتان، بقلبه بلطي، بقلبه شبوط، بقلبه أخطبوط، بقلبه. هل هناك عاقل يقول بأن عرش الرحمن العظيم جدا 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 قد ما بدك حط جدا موجود فوق الأسماك وفوق الشبوط وفوق البلطي وفوق الأخطبوطات؟ كيف تفكر؟ الماء الذي عليه العرش ماء له ماهية مقدسة طاهرة مختلفة غيبية لا يمكن لأحد أن يحيط بها. ولكن كل ما نستطيع أن نعرفه عن هذا الماء الطاهر المقدس أن هذا الماء منه تتفجر أنهار الجنة. الله. يقول النبي الكريم محمد عليه الصلاة والسلام: في الجنة 100 درجة، ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض، والفردوس أعلاها درجة، ومنها تفجر أنهار الجنة 4، ومن فوقها يكون العرش، فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، والحديث صحيح. والآن أيها المتابعون الأكارم أختم لكم بهذه المعلومة الجميلة. يا ترى أول ما خلق الله سبحانه وتعالى العرش أم القلم؟ يعني هن بيعملوها حزورة، لأنه في حديث صحيح عن النبي عليه الصلاة والسلام بيقول: أول ما خلق الله تعالى القلم، فقال للقلم اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. طيب كيف بيقولوا أول مخلوقات الله العرش؟ بالفعل أيها الأكارم أول مخلوقات الله سبحانه وتعالى العرش، أول مخلوقات الله سبحانه وتعالى عرش الرحمن. طيب أول ما خلق الله تعالى القلم، يعني حين خلق الله القلم، يعني عندما خلق الله القلم، يعني بمجرد أن خلق الله القلم قال له اكتب. أما أول مخلوقات الله سبحانه وتعالى فهو العرش، وقد اختصر ذلك العلامة ابن القيم في كتابه الجميل فقال شعرا: والناس مختلفون في القلم الذي كتب القضاء به من الديان، هل كان قبل العرش أو هو بعده؟ قولان عند أبي العلا الحمداني، والحق أن العرش قبل، لأنه حين الكتابة كان ذا أركان.
وهنا ابن القيم رضي الله عنه ورحمه الله تعالى كم كان نبيها عالم علامة يستند إلى الحديث الصحيح لحضرة النبي محمد عليه الصلاة والسلام: كان الله ولم يكن شيء غيره، وكان عرشه على الماء، وكتب في الذكر كل شيء، وخلق السماوات والأرض. إذن الكتابة كانت بعد العرش، وبعد الماء فالقلم كان بعد العرش وبعد الماء، لأنه مرتبط بالعلم الدنيوي فيما يتعلق بحياة الجن والإنس الثقلان. لكن عرش الرحمن ليس له علاقة بالمخلوقات، بل هو متعلق بالخالق العظيم.